عم ليش ما بيشتغل الجوال؟ عمل الدمن كلها مطفية. عم ليش عم تشتغل هاي؟ ليكون صار لبالي. نعم حتى هي مو شغالين. اوف، بس ما يكون صار لبالي قطع الانترنت عن العالم، بس ما يكون هالشي صار. يا الله لسه ما تجوزت، يا الله بس اتجوز خليني اقطع الانترنت. جهازي ما تجوزنا اولاد ما جبنا. لك امي ماما، ولك الله ينزع صباحك عند الصبح، شو بدك؟ شو في؟ عم بتقوي مثل كلب جعاري وانا نايمه. امي جوالي ما عم بيشتغل، والشاشه ما عم تشتغل، والكهرباء ما عم تشتغل، ما في كهرباء ابدا. شو صاير؟ ولك الله يقطع عمرك عند الصبح، عم تفيقني بس كرمال تقولي هالكلمتين؟ لك انت ما لك خبر انه رئيس كوريا قطع الكهرباء عن الكره الارضيه كلها؟ يعني رجعنا لورا 1000 سنه لورا. على فكره انا فايقه من ساعتين، محضرت لكم بالسقيفه الكريك والمعدة الحفر، وفي كم شغله عشان تزرعوا فيهم، تروحوا بتحطوا لكم على الارض بتحتلوها انت وابوك، بتزرعوا فيها ومشان نصير ناكل ونشرب، غير هيك ما في حل. يا بتعملوا هيك منعيش، يا ما بتعملوا هيك ما بنعيش ابدا. يلا قوم قوم فرجيني عرض كتافك لشوف انت وابوك. ولك الله ينزع صباحكم انتو يا عند الصبح، الله ينزع صباحكم. لك ايش عم تعملوا هيك من شوركم انتو؟ انا كاني اجى الكرسي هون بالبيت، ولك صرعتوني عند الصبح، صرعتوني. الله يلعنك هيك خلفي، وانت الله يلعنك هيك مرة. ليكون انا اجى الكرسي هون بالبيت، اسمعوا، من هلا للمساء ما حدا بيعمل شيء ابدا الا لحتى يجي المساء. بس صار المساء ما حل الوضع، ما جابوا لنا شيء، ما صارت الكهرباء تنزل تجيب لنا شمع نبرك عم ضوي الشمع. فهمتي؟ فهمت انتوا وياه ولا ما فهمتوا؟ هذا راسي المخل منكم عند الصبح، يعني بس فت على غرفة الصوت ما بدي اسمع، ولا والله اسمع الصوت لشوهكم انتوا الاثنين، فهمتوا ولا ما فهمتوا؟ صوت ما بدي اسمع. انا فايت اكمل نومتي، كملوا نهاركم من هون للمساء، والمساء بنقرر شو بدنا نساوي. تضربوا مثل عيني. الله معك، كمل نومتك. ولك الله يخرب بيتك، سببت لي بهدله من ابوك من ورا صوتك عند الصبح. مثل ما قال لك كمل يومك شو ما بدك، وعند المساء بنقرر. تصبح على شر ان شاء الله. ماشي امي، ماشي ماشي ماشي. من هون المساء بحل الحلال، من هون المساء بتنحل القصه. بس انا والله يعني مزعوج، يعني حقك علي تواخذيني، اكلت بهدله من وراي. يلا ماشي، رايح كمل نومتي احسن شيء. امي امي مشان الله، امي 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 قوم، لك قوم. امي امي امي. امي. امي امي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. يا امي روحي، امي امي امي. بسم الله. راجع اكمل نومتي احسن شيء، الله ينزع صباح الحلم.